القمر ده يا جدعان؟ ايه الشعر ده؟ ايه الكنيش ده؟ يا لهوي على البنفسجي، البنفسجي جامد جامد عليك. ايه؟ اقل حاجه عندك كوز قشطه ماشي. يا لهوي يا خراشي. ايه القمر ده يا عم؟ ايه النضاره الجامده دي؟ بجد والله جامد. انا مصدق. ايه القمر ده؟ لا انا القمر ولا انت؟ راحوا فين؟ رايحه فين؟ قاعده مستنيه الاتوبيس. يا لهوي انت الجو دي. تخيل بقى بتشعبط بقى في الاتوبيس. الطياره دي اتعملت سنين يعني. انا مستغرب والله مش مصدق لغايه دلوقتي. مش مصدق، مش مصعوب. روسين يعملوا اي حاجه. ممكن الطشك بالقلم. لا عشان تفوق بقى من الصدمه. ايه يا عم القمر ده يا عم؟ ايه يا عم الشعر الجامد ده يا عم؟ بس والنبي بقى ما تعمليش اكتر من كده. طب خلاص يا عم روح شوف طريقك بقى. بجد لا والله طريق ايه بقى؟ طريق هو طريق دلوقتي. مروحه؟ اه الصدمه. انا مش عارف. ايوه مش انت طول ما انت ماشي بتعاكس بنات؟ لا انا عمال ابص لك اساسا مش مصدق ان انت بتكلميني. يا سلام شوف ازاي. ربنا. طب بس بقى عشان هدروخ من الكلام ومش ده هقدر انا اغمى عليا. ربنا. بص القمر اللي جاي ده، كده اتفرجوا والله. التيشيرت جامد. التيشيرت جامد قمر والله. وشعرك موقفه بالجل تمام يعني. ينفع طب هو يعني اشمعنى؟ مين انا طيب؟ ايوه لا يا عم انا واقفه بعاكس ولاد. يلا بقى عشان عايزه اعكس ناس غيرك بصراحه يعني. عندي هوايه معاكسه الولاد. بدله جامده على حضرتك. حتى جده. البدله جامده. حتى جده. حضرتك يعني الجرافته ماشيه مع لون البدله جامد جدا. البرتقاني تحفه عليك، البرتقاني تحفه عليك. والله العظيم جامد. ايه اخبارك؟ قشطه. عامله ايه؟ زي والنضاره والحركات بس حلوه المفيده بجد؟ اه والله. امور. اه والله. يا ريت. لا والله. والله هيت. هيت يا ريت عاجبني بصراحه. ايه القمر ده يا عم؟ نضاره جامده. بجد امور. ايه؟ اخش مدرج وانا بالحاله دي؟ لا تعالي فهميني بس شاربه حاجه بجد والله. شاربه حاجه ساقعه. الحرشه دي مالك ايه؟ ايه يا عم؟ بجد والله انت مش تزاولي الناس كلها كده؟ عادي. ايه عادي ده؟ بصطبح يعني بعاكس. طب ما بتعرفش تعاكس ولاد؟ تعاكس بنات. لا انت كده بتغلطي. ايه يا عم التيشيرتات الجامده دي يا عم؟ انتوا ليه مستغربين ان انا بعاكس ولاد مع ان انتوا لما بتعاكسوا بنات بتعاكسوا بنات عادي؟ بنات والله انا اشمعنى؟ ما بعكسش حد. اشمعنى؟ مش انتوا دلوقتي لو واحده عدت من قدامكم هتقول لها لبسك لا والله. وقزه ومزه وحوارات؟ هنقول موز انت هتقول ايه؟ يا موز الله اكبر. انت جامد يا عم. ومز بقى من الاخر يعني. والله موز. ايه؟ من الساعه 3:30.